أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى ولن ترضى عنك اليهود عنك اليهود ولا النصارى ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت ولئن اتبعت ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من الله من ولي ولا نصير الذين
آتيناهم آتيناهم الكتاب آتيناهم الكتاب يتلونه يتلونه حق تلاوته حق تلاوته أولئك أولئك يؤمنون به يؤمنون به ومن يكفر به ومن يكفر به ومن يكفر به فأولئك فأولئك هم الخاسرون هم الخاسرون